مشت اجيال وجت اجيال، ودار الحال اليوم صرنا في جيل الجيل. مشت اجيال الفزاعين النغارين اللي تلقاهم وقت الغصرات، وجانا جيل المصبوغين المدهونين اولادهم وتقول بنات. ومشت اجيال الفراسين وسباقين ومبداهم شده وثبات، وجي جيل يكحل في العين وفيهم لين الخو ولا يشبه الاخوات. انت جدودك كانوا كاسحين وقتالين، عدوهم لا يهنى لا يبات، وانت لا ملة لا دين ولا كميتين وعايش على يا بابا هات. جدودك ما لبسوش الجين ولا تلوين ولا عرفوا كرام وصبغات، وانت حاسب روحك وين انت صفرين والمبدا من اصله مات. جدودك كانوا صبارين بلا شعوين يصيبوا بالمثني نهارات، وانت كي تجوع سبعتين تظل اتنين وتعمل على العيلة هدات. وجدك ما هو كان حنين وعنده عين من الحن تصب الدمعات، وانت يا مدعي الوالدين تسب الدين تسب وتقبل في السبات. الحصل جيل 21 هذا جيل هبال، ما عنده حال يمكيج ويدير الرمال. مشت اجيال وجت اجيال ودار الحال اليوم صرنا في جيل جال. شكرا.